الوقيته باش كانت ال période اللي مات بابا وكنا كنلقاو ما ناكلو داك الشيء، كان صافي وصلنا في واحد ال période اللي خايبه. كنت كنجلس في ال live اخوان، partage والتكبيس، التكبيس الاخوان، ما توقفوش من التكبيس. صافي حليت live يا لالا سيدي واحد النهار، صافي وبقيت كتعرف عليا مسكين. كان صيفط لنا اول مره 2022، صيفط ليا شحال؟ صيفط ليا 500 درهم، 500 درهم اول مرة صيفط لي. قال لي مسكين هادي شري بها les couches لاختك وداك الشيء وتخداو بها شي حاجة للدار. يصحاب ديك 500 درهم على الله شنو كدير لنا في المغرب؟ راه 500 درهم راه والو في المغرب. مسكين صيفط لي بحال زعما محسن، فهمتوا بغيت نعني لكم ولا لا؟ هو داز الوقت، داز الوقت، داز الوقت يا لالا ويا سيدي. الاخوان التكبيس، ما تبقوش من التكبيس ولا نوقف القصه، راه الدنيا فايته، عارف الدنيا فايته. اخوان تكبيس، اخوان تكبيسوا ال partage، تكبيسوا ال partage. اخوان ضربوا لي لك مارتي. بدينا كنهضروا انا وياه، مسكين كيقول لي انا احبك كشخص، انا ما ابغى منك شيء، ما ابغى احد يستغلك، انا بغيت نستغلك بوحدي. السيد تقول باغي يستغلني غير بوحدو، ما باغيش يخلي شي واحد اخر يستغلك، والسيد باغي ينفرد بيك، فهمتي؟ باش تفهموا ديك القوالب ديال السواعده، انا نعاود لكم القوالب اللي كيديروا السواعده، ديك ديال انا احبك وانت ملكه في عيني، وانا ما اشوف واحد ما شفت مثل هالجمال، ورب الكعبة ما اخونك، وانا احلف لك بالله عز وجل انك انت اميره في عيني، وانا ما ابغى منك شيء، انا احبك وكل الناس تبى تستغلك، انا الوحيد اللي بكون وياك. هاتو سبعة التخوار كي داير، انا جايكم للهضره. اخوان التكبير، ضربوا لي لك مارتي، ضربوا لي لك مارتي وال partage، ضربوا لي لك مارتي. اخوان دابا التكبيس، ما تخافوش من التكبيس دابا الاخوان، ضربوا لي لك مارتي. ايوا صافي شنو دار؟ بقيت كنهضر انا وياه، مرة صيفط لي فلوس، مرة صيفط لي 2000، مرة 3000 درهم، مرة 4000 درهم في العيد. مسكين العيد ديال 2022 هو اللي كان شرا لنا الحاولي، شرا لنا الحاولي ديال العيد الكبير. يقول لي انت اخوي الصغير، ما اشوف فيك نظره عيب ولا نظره مو كويسة، انت اشوفك مثل اخوي الصغير فقط، يعني انت احسبك اخوي، يعني ما ابغى منك شيء. وانتم سمعوا. دازوا الايام كيصيفط لي علاش تطلع مع هذا وضل بيتكم ما تخرج، انت انا احبك واعتني فيك، وانا مزيغني وانا فرحان. ترى كتصفق ديك الوقيته شكون؟ واش انا في هذا العالم؟ انا ماشي في هذا العالم، ويلي انا فرحان. كنقول كنت خيرت مشيت للسعودية وانا عندي 14 عام، مشيت عند ماما لالا سيدي كنقول لها ماما انا نمشيو للسعوديه، قالت لي ما كتحشمش وما نعرف شنو. mais ماما ديك الوقيته الغلط الوحيد اللي دارت انها شافتني كنهضر، قلت لها كنت كنضحك عليها، كنقول لها هادو راه amis ديالي كيعاونوني كمحسنين مساكن كيعرفوا الحالة ديالي. ماما مسكينه ما كانتش كتفهم في السوشيال ميديا، كيسحب لها بصح. من الامهات اللي كنصحهم منها تشوفي ولدك قاصر وكتحسي بحال قايسون ما ولا بنتك شوية طايشه ولا شوية خفيفة كتهضر مع شي سعودي ولا شي واحد من شي دولة اخرى ولا شي لعبه، واخا يكون مغاربة شوية نقول لك OK. اما مثلا الاخرين اختي قلبي على تليفونه وعارفه شنو تحت من راسه وقربي منه، اما في الاخر حتى ما يفوت الفوت نكونوا في خبر كان اخوان التكبيس. اما انا ماما ما شدتنيش ديك الوقيته، حيدت لي التليفون ولا قالت لي شنو سميتو، قالت لي لا ولدي وعلاش كتهضر مع هذا ولا شي حاجة. لا ماما تمادات معايا وداك الشيء كيسحب لها انا، حيت ديك الوقيته كنت بين على ديك شخصية الرجل زعما، فهمتيني ولا لا؟ اما انا المشاعر ديالي انا ما كنت صغير، انا ما نكذبش عليكم، انا المشاعر ديالي اتجاه مثلا كنبغي الدراري ولا شي لعبه OK، ماشي انا كنكذبش عليكم، اقسم لكم بالله حتى كانوا عندي ما كنت باقي صغير، فهمتوا بغيت عليكم ولا لا؟ اما ما نكذبش عليكم OK، ولكن ما كنت كندير حتى حاجة كتخطب الله. المشاعر شي حاجة OK، عندك مشاعر منك لراسك، اما مشاعر والله ما ينعلكش حيت انت عندك مشاعر ما كدير حتى حاجة الحرام. انا كنفكر في شي حاجة OK غيعاقبني الله، لا ما يمكنش. اخوان كنكتبوا good life، كتبوا good life باش نعاود لكم القصة، باش نكمل لكم القصة. اخوان كتبوا كاملين good life، good life، good life والقلوب حمرين، good life والقلوب حمرين، good life والقلوب حمرين، good life والقلوب حمرين باش نكمل لكم. good life والقلوب حمرين اخوان، good life والقلوب حمرين والتكبيس، good life والقلوب حمرين. فهمتوني؟ انا ديك الوقيته شنو؟ ديك الوقيته ما كنتش كنفكر في شنو سميتو بانني غادي نتبدل ولا مثلا شنو غاد هاد زعما شنو من هنا لقدام شنو يقدر يوقع في داك الشيء. كيقول لك من شب على شيء شاب عليه، محمد ولكم. داك الشيء علاش انا ديك الوقيته كنت طاش وعاجبني الحال وكنقول انا الارض ما ناقصاني وانا نهضر مع هذا ونهضر مع هذا وصافي انا ما نعرف شنو. هو كان كيقول لي نصيحة نصحها لي، قال ما تمشيش لمراكش. بوسالم حقق لي من هدف الزرافات. باندا welcome اخوان، تكبيس good life، تكبيس good life. ديك الوقيته انا كنت مطمع بديك جوج فرانكات وداك الشيء كيبان لي حتى راه المغربي دابا ها هو مسكين sécurité. اوب اوب زود واحدة بس، واحدة بس عشاني خلاص، واحدة بس. اخوان كاملين نحطونا من هدف الزرافات. قلت لكم ديك الوقيته صافي، انا ديك الوقيته شنو كنت كنقول مع بالي؟ انا كنقول صافي راه ما عندي ما ندير وصافي مقايم صاحب معاه وصافي الفلوس وانا صافي كنحس الدنيا هي اللي عندي. اوب اوب بوسالم، بوسالم، احلى بوسالم، كلشي ضاف لي بوسالم. صافي ديك الوقيته كان عاجبني انا الحاله. ولي دابا انت تجي تقول لي، انت تجي تقنعنا، تقول لي ادم راه هادشي حرام، انا كتهضر مع راجل بحالك بحالو، تبادل المشاعر، شوية يقول لك صور لي في خيضاتك، شوية يقول لك صور لي قزي بديك الكارمه، شوية يقول لك صور لي ان راسك واقف، صور لي راسك من اللور. دابا بشوية بشوية انت كتشوف راسك انت تماديتي في ديك الخطا، كتشوف راسك ايوا هلا والله عبد الله، هلا بيستاش في الرش والبخور في المرش. المهم بقينا كنهضروا انا ويا MBK. Welcome اخوان، تكبيس تكبيس الاخوان. MBK عطانا من الظرافات الاخوان، good life والتكبيس تكبيس الاخوان، تكبيس لو ضربوا لي فوجي. صافي بقيت معاه كنتعارف انا وياه وداك الشيء. مسكين مرة صيفط لي فلوس، مرة يقول لي ما تمشيش مع الصحاب، ما تخرجش معاهم. كان كينصحني كيقول لي ادم بعد من الصحاب، راه الصحاب يخرجوه ليك، راه الا بقيتي كتخرج مع الصحاب وديك الشيء راه ما بقاش ندوي معاك انا، غيجي واحد النهار اللي غيدوك هاد الصحاب لشي طريق ما هياش. واحد النهار وتعرفت على واحد الدري، اقسم لكم بالله كنت لقيته في فيسبوك كاتب انا باسيفه سخونه، فهمتوني ولا لا؟ هكا المهم الناس ديال ال domaine غادي يفهموا، انا باسيفه سخونة كاتبه بحال هكا. دخلت عليه انا ديك الوقيته كان كيعجبني، باش ما نكذبش عليكم الصراحة، الصراحة لا الكذوب على الله حرام، ديك الوقيته كان كيعجبني نطحنهم، فهمت؟ كنت باقي شوية فيها الرجوله، فهمتوني ولا لا؟ قبل ما نكون زعما هكا ولا متلون ولا شي، زعما كنت او كنت ملون ولكن كنت كنطحن، ماشي كنت، فهمتوني ولا لا؟ صافي شنو وقع؟ مشيت تعرفت على ديك الدري جا عند ديال الدار وداكشي، وقع ما وقع. مورا داز الوقت، داز الوقت، دازو الايام ودازو العوام ودازو ما نعرف شنو اش من الايام. المهم سافرنا انا وياه، كان تليفوني خسر، واحد التليفون كان شرا لي واحد اماراتي في اللايفات، باش ما يكذبوش لكم اللايفات فيهم حاجة وحده، شراه ليا. مشيت صايب داك التليفون، ديتو لكازا، اول مرة في حياتي غنسافر هذيك، هربت لماما من الدار وسافرت وصايب تليفوني، قال لك ديه لدرب غلف، حيت انا ما كانش انا في طنجه، ما كانش ديك الوقيته ملي كنخرج ل 15، كنخرج ايفون 15 Pro Max، كان ديك الوقيته 14 Pro Max ما كانش يمكن لك تصايبو هنا في طنجه، خاصك تمشي لتما. carte mère تحرقت ليا، مع مشيت انا قال لك ديال الماء نخشيها في الماء بحال هكا، خشيتو في piscine، هو كان ابوك صالحا، التليفون خسر، دينا لدرب غلف في كازا. مشيت لدرب غلف في كازا وفرحان، وديت معايا ديك الهامل، ديتو معايا تا هو غادي بحال مراتي غادية معايا ومعنقاني تا هي، وغادي بيا زيد يا ما تزيد زيد يا ما تزيد. صايب تليفوني ورجعت، رجعنا انا وياه وداك الشيء، بقى صافي تعرفنا انا وديك الدري، وخا الله ياخذ فيه الحق. قال لي اليوم عندك السلا، داني السلا ولد الحرام، قال لك عندك عند اول واحد كلا لي الحلوى، داني السلا، بقينا كندقوا تما وجبانوا لنا الشمكاره، بقينا جارين جارين في ديك الدروبه ديال السلا. اقسم بالله دوزت ساعة في الجحيم، عرفتي ديك الفيلم ديال كازابلانكا والله تدرت بحالو. صافي في الاخر رجعت للدار وبدا كيغوت عليا اش خرجتي معاه، وقلت كتخرج مع اللوبيات وما نعرف شنو، انا بغار عليك ترى وانا بحبك وما عرف شنو. اخوان كتبوا good life والتكبير، التكبير الاخوان good life. صافي شنو درت انا ديك الوقيته؟ بقيت جالس معاه، بقيت جالس معاه، بقيت جالس معاه. واحد النهار جا سفيان، سفيان هذاك عقلتو ديك اللي كان مشهور في واحد الوقيته، كيمشي عند البنات كيقول لها شحال ال outfit ديالك، وكتبدا تقول ليه انا ال outfit ديالي داير 50 مليون، ال outfit ديالي داير 200 مليون، كيبداو يطلقوا عليه في السلوكيه وداك الشيء. شنو وقع ديك الوقيته؟ انا تعرفت على ديك الدري، كان كيجي عندي وداك الشيء، وكان معايا واحد الخونه، هذيك الخونه اقسم بالله اكثر انسان psychopathe، المهم كتبقى كيما بغيتو تعرفتو في حياتي. دخل ليا، كانت عندي 15 عام، قال لي نعاونك في التصوير، وانا كنعاونك وانا بغيت لك غير الخير وانا بنيات صافية. وكيجيو كيتسخرنا للدار حيت كانت ظروفنا صعيبة وداك الشيء، كيقول انا بحال خو ما نعرف شنو. وشحال مرة كان كيتحرش بيا، كنت كنمشي نقول لماما وغوتات عليه، نقص كتقول لي لا هوب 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 welcome. ربط السوكيره وصلت لهولندا، اقسم لكم بالله والعز والجلال اذا كذبت لكم في شي حاجة بغيت ربي ياخذني، حتى ما كنكذب عليكم، حتى اقسم لكم بالله هادشي اللي كنعاود لكم فيه انا نحلف لكم على القران، ها هو انا نجيبو لكم ونحلف لكم عليه، ها هو.